بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم في أخبار الفن. عبلة كامل اسمها عبلة كامل محمد عفيفي، ولدت في 16 سبتمبر عام 1960 في محافظة البحيرة، وحاصلة على ليسانس آداب جامعة القاهرة. تزوجت من المخرج والممثل أحمد كمال، وانفصلت عنه بعد إنجابهم في عام 1986 بنتين هما زينب وفاطمة. وفي عام 2003 تزوجت للمرة التانية من الفنان محمود الجندي، إلى أن زواجهم لم يستمر لأقل من عامين، حيث أعلنوا انفصالهم في عام 2006. ارتدت عبلة كامل الحجاب في عام 2005، ولكنها استمرت ولم تتوقف عن التمثيل، إلى أن نشاطها الفني قل، وأصبح ظهورها في الغالب بالمسلسلات التلفزيونية. عرف عنها إنها بتختار أعمالها بدقة، ولا ترضى سوى بالأعمال المميزة، وقد بدأت معرفة الجمهور بيها من خلال فيلم وداعا بونابرت، ثم بدأت خطوة بخطوة تحتل مكانة بارزة في قلوب المشاهدين، وخاصة بعد نجاحها في مسلسل لن أعيش في جلباب أبي، واشتراكها بعد كده في عدة مسلسلات. من ضمن أسرار عبلة كامل إنها لا تستطيع أن ترى وقت غروب الشمس، حيث تصاب بحالة من الهلع والحزن لو شاهدته، وهي لا تخرج من بيتها أثناء الغروب، وإذا كانت في الأستوديو بتغلق باب غرفتها عليها. كما إنها حاولت الذهاب لطبيب نفسي للتخلص من هذه المشكلة، ولكن للأسف لم ينجح العلاج من ذلك، لأنه ليس مرض نفسي، ولكن ده طبيعتها منذ الصغر. ومن ضمن أسرار عبلة كامل كمان إن هي بتخاف من التعامل مع البشر لأول مرة، ودايما بتجعل بينها وبينهم حاجز، ومن الممكن أن تتركك وتجري وهي في حالة من الخوف. ومن أسرارها أيضا إن هي لا تجيد التعامل مع الأجهزة الكهربائية، ولا تقترب من البوتاجاز أو حتى التكييف الموجود بالمنزل. لذلك فهي لا تستغنى عن خادمتها الموجودة بالمنزل دائما ولو لحظة واحدة. أما الأغاني المفضلة لها هي أغاني ليلى مراد، فهي أكتر قربا إلى قلبها. وبتقول عبلة كامل إن صوت ليلى مراد بيخرجها من أي حالة نفسية بتعيش فيها.